الحضارة هذه، باش تفهموني مليح، تبدا منا الاصل تاعها حتى الحدود المغربيه، حتى الوجده المغربيه، فيها 145 كيلومتر. هذه بكري كانوا المجاهدين الجزائريين كانوا يدخلوا لنا السلاح حتى لهنا. Eh ben كيف اقول لهم غلقوها بال béton armé. يعني la profondeur تاعها، الغمق تاعها 57 متر تحت. هذه المغارة درجه الحرارة تاعها ما ديباسيش ولا ما تفوتش 13، سواء في الشتاء ولا في الصيف. المغارة هذيك كيفاش تشكل من الصواعد والنوازل. هذو هما الصواعد والنوازل. هكا النمو تاعهم ولا التطور تاعهم، يزيدوا كل 100 سنة يزيدوا 2 سنتيم، 2 سنتيمتر. بلادي نبغيك، بلادي نبغيك، بغيت واش فيك، بغيت نموت عليك. Algérie, mon amour, Algérie pour toujours. الجزائر في حبي، في مسامنا، في قلبي. ماشي منا مشات الغلطة يلي برجالك آمنتي، يا بلادي وقت الشدة ما نلقاوك غير انتي. يا بلادي فيك عباد طفاو عليك النور، حبوا يرموك في واد ويخلوا شعبك مقهور. Malgré tout بلادي نبغيك، malgré tout بلادي نبغيك، malgré tout واش عملوا فيك.